Coucou les bnat, j'espère que vous allez bien. Bon, اليوم نديرلكم جيت باش نديرلكم un maquillage trop simple يعني اللي انا نحبه كل وحده واش لقو تحب مي انايا c'est comme ça que je me fais mon maquillage il est simple ونحب حاجه simple بزاف مي وحده تاع اللي تخرج لافاك ولا شي با اللي تحب تحلى لسانك دير ماكياج سامبل تاني يخرج عليها هاد لو ماكياج فوالا البنات الوغ نبداو الماكياج ديالنا. بون حبيت نوريكم برك واش راح نستعمل في الماكياج هذا برك البنات سي با اوبليجي كل وحده الماكياج تاعها مي باش تشوفوا الماكياج كيفاش يخرج برك. بون عندنا البنات هاد لو فون دو تاع بورجوا هاوليك حنستعمل هدايا هو الاولاني ومن بعد اون دوزيام باسكو نستعمل دو فون دو تان باش يحكم تري بيان والدوزيام حنستعمل هذا تاع واش هذا شوفا مايبلين هذا لو فوالا البنات هذا بزاف شباب. وفي لو ريسيل حنستعمل هذا تاع تانيك مايبلين لو ريسيل مع لو كريون ديالو كريون داخل العين نوار لو فوالا البنات. راح نستعمل هاد لاباليت هادي تاع لو فراجو ايتو هاديه ماهيش تبان الاخرى ديالها جو با اسمها اكزاكتومون لا فوالا راكو تعرفوها كامل بريسك. هاد لاباليت اللي حنماكي ندير منها في عينيا تاع نيود تاع هدى بيوتي فوالا لا فوالا داخل لي كولور اللي فيها هم لي كولور اللي فيها البنات. بالنسبه للروج على حنستعمل هذا تاني مات تاع هدى بيوتي جايب الغوز سي ان روز فونسي جو با لا كولور هاديه سي ان روز فونسي هاوليك تاع هدى بيوتي فوالا. ونستعمل هذا تاع روبي روز تحت عينيا ونستعمل هدايا روبي روز هذا مع هذا صافي كل وحده وانا نستعمل توجور هادو تاع روبي روز لي فوالا البنات هذا تاني بزاف شباب. اما لا لينر حنستعمل هذه لا لينر اللي حنستعملها. وبالنسبه لي بانسو البنات اللي حنستعملهم هادوما تاع هدى بيوتي هم كاينين هنا عندي حنستعمل هادو تاع هدى بيوتي. Alors on y va les filles. Bon هاو وجهي قبل ما ندير الماكياج كامل لو فوالا. Alors on commence les filles. Comme téléphone هنا باش تشوفوا très bien. J'espère que tu fais très bien. Elle est où? Je suis pas très bien fait. J'espère que tu fais très bien les filles. Voilà. بون درت هاد لو فون دو تا هو الاول باش ندير هذاك مي بون درت هدايا تاع مايبلين لو فوالا البنات. بون نستعملو هدايا قبل نغفر celui-là نديرو هذاك. بون البنات نمشي لو فون دو تاع هذا في وجهي تاع مايبلين ونعاود نولي لكم باش نديرو هاد لو فون دو تاع وتشوفوا تاني كي مشيتو كامل في وجهي شوفوا كيفاش يخرج. بون البنات هو لو فون دو تاع هذاك تاع مايبلين كي مشيتو في وجهي اني بون هادي لازم تشمخوها وعلى بالكم كامل الفوق لازم تشمخوها وتعصوها تري تري بيان باسكو تزيد تولي طريه بزاف ما تكونش مفروض تكون يابسه باش تمشي لكم تري بيان لو فون دو تان ديالكم اللي فيه هكذا.
Venez mon bébé d'amour. Alors, tu entres. Entre. Bon, تسمعوا la guitare شوية parce que ولي في مشيتهاش تري بيان باسكو انا مورفه نمشيها كامل هنا كي نجي خارجه باسكو دوكا مراحش نخرج صافي يعني ندير لكم برك ليكم مكياج سي مكياج جوست سامبل فوالا لي في الوغ دوكا نديرو هاديه هاد لو فون دو تاع بورجوا هذا بزاف شباب تاعك انا البنات نخلط لي فون دو تاع ديروش عليه باسكو كي تخلطو يخرج لابو ديالك ما تبانش فيها والو يبان فيها اني حب اني غير ندير هاك انا ما عنديش حب مي بون البنات بالنسبه للحواجبي حنستعمل هذه تاع واش هذه وي تاع غوبي غوز راح نستعمل هذه اللي نخدم بها حواجبي نطراسيهم بهذه تاع غوبي غوز نفتحها لكم هاي البنات هذه تاع غوبي غوز حنستعمل تانيك هذا انا كي ندير هذه نستعمل هذا تاع واش وي سي تاع غوبي غوز لو فوالا البنات هذا ليكيد بزاف شباب دونك شوفوا بون راني درت لو فون دو تاع بورجوا جوست نستابيها تري بيان نزقمها دغيا تري بيان و نولي لكم لي في ان غون بيزو بون البنات ها لو فون دو تاع كي درتو كيفاش خرج لو فوالا طفيت لكم الضو هنايا داك شالو لكم هاوليك شوفوا في الضو كيفاش يبان جو سقمتو شنايا لو فوالا ها كنت في الضو On continue les filles. قلنا داير رايح وين نسافر يلي رحتو وين سافرتو غير يغيدوني حراق هذاك مساكن يروحوا فوالا يروحوا شوف انايا كاين اللي ماتوا الله يرحمهم اللي وصلوا ربي يقدركم ان شاء الله هذه هي واللي راكو حابين تروحوا ان كونساي من عندي يعني جو سي كو ما تسمعوليش على بالي تو كيش عاملين انتو ربي يقدركم تروحوا ان شاء الله تروحوا بقدركم تروحوا بدراهمكم تروحوا تري بيان وما تروحوش حراقه في ان شاء الله تروحوا في بابور ولا تروحوا في فلوكه باسكو فلوكه شويه بون بنات لو فوالا الفون دو تاني كملتو انا كي نكمل الفون دو تا ديالي جو في فير كوا نديرو لو فيكساتور هذايا هاوليك هذا البنات الفيكساتور رشتي غير شويه انا باش نكمل الفون دو تا لو فوالا ابري نديرو هذه تاع بودر فوايي هاهي كيفاش تجي ديري غير شويه لا بودر ما ديريش بزاف باش بيضه تولي هكا تبرقي كاين اخرين يديروا الفون دو تا بون بنات ان كونساي من عندي اللي دير حجاب نورمال يعني نورمال تقدري دير باش ما تدخلكش خيمه ولا بالفون دو تا كامل ديري فيكساتور مي باش ما تدخلكش خيمه يكون بلون ولا نوار ولا عكس دي خيمه اللي توسخ tu peux faire le maquillage غير قسمه ديري الخمار ديالك نورمال
وشنو اللي راكو تخرجوا يعني كونساي من عندي راكو تخرجوا انا وحده، انا انسانه ما تعجبونيش كي تخرجوا كاين شي بنات ما يعرفوش يماكيي ولا جو سيب انايا صافيك بروني كونساي ماذا بكم البنات ماكيو رقبتكم وفات اتونسيون تماكي لو فيزاج ديالك وتخلي هادي كامل هكا نو. انا سي فري جو في الماكياج دوكا جوست راني ماكيكم باسكو راني في الدار مش حابه ندير الماكياج طلصو منايا جوست سامبل برك في وجهي باش تشوفوا برك لو ماكياج في الوجه كيفاش يخرج كي يكون سامبل. وحده تحب تخرج شيبا تروح لافيت تروح تكون سامبل تحب تكون سامبل تحب كاين بنات يحبوا لو سامبل بزاف كيما انايا. الوغ البنات جو فو كونسايي ما تخلوش رقبتكم هكذاك ديروا الفون دو تان مسحيها شويه خصوصا هنايا لو فوالا هنايا هذا كامل مسحوه شويه البنات ميم غسلي يديك نشفيهم تري تري بيان اعملي له غير هكا هنا لو فوالا هنايا برك هنايا هذا هنايا يولي بلون مع لي شوفو ديالك خصوصا اللي كانوا نوار خلعت. ورقبتكم تانيك ديروا لها لو فون دو تان سي ان كونساي من عندي البنات. فوالا بون انايا نطراسي الحواجب ديالي نبدا لكم نبدا ندير لكم عين ونروحوا للعين الاخرى نكمل ندير العين الاخرى ونولي لكم. شنو خويا وبعد نخدم هنا نخدم في الملاعب دو بريفيرونس. انا ما دراسيهمش زعما تاع تراسي بولي في نروح ونولي لكم نكمل العين هذا بينزج عاد نولي لعندكم. والبنات راني درت لكم الحواجب ديالي لي فوالا لي في راكم تشوفوا فيهم اما كيفاش خرجوا لي فوالا. الوغ لي في دوكايا نروحوا لاباليت ديالنا باش نديرو ونخدموا العينين اي فوالا. الوغ نديرو لا كولور فيولي فان فيولي ولا ان فيولي ميلونج دوك نوريكم لي كولور اللي رايحه نديرهم. راح ندير هاد لا كولور لي في فوالا لا كولور هادي هي الاولانيه في العين. ماهيش تبان لكم مليح في لا كاميرا غادي نديرها غير هنايا غير هنا ومشيها تري بيان. لا فوالا البنات غير هنا ندير العين الاخرى ونولي لكم لي في. بون البنات مور اللي درت هذه لا كولور غادي نروح وندير اون اوتر كولور واللي هي هذه البنات. هاد لا كولور غادي نديرها غير هنايا هكا وهكا باسكو الي فونسي ونمشو هكا لو فوالا لي في نمشو تري بيان. كيما راكم تشوفوا نكملو ونولي لكم.
فوالا لي في كيفاش اخرج لو مكياج. بون نعاود نذكركم بلي درنا هاد لا كولور هادي وزدنا درنا هاد لا كولور، ودوكا البنات غادي نروحو نديرو هاد لو فيولي هدايا. هذا سي ان فيولي مايل للغوز. فوالا البنات نديروه ونرجع ليكم. لي في بون مولي كملنا، اني كملت برسك عينيا سي بون. مازالي برك ان بو دو لاينر ونديرو ان بو دو فون دو تان هنايا و لونتي سيرن لو روج على ليفر سي بون. alors on part bon نديرو بهاد لو بانسو. هو البنات كشعري واش داير. غادي ندير هنا je vais faire un peu juste un peu du fond de teint وبعد ندير لها هادية، ندير لها شوية من هادي لا كولور ونزيد لها من هاد لا باليت تاع ريفولوسيون. فوالا ريفولوسيون هاد لا كولور البنات هادي لا فوالا لا troisième. Et on commence. Bon, le fond de teint نديرو من هادي. فوالا البنات نديرو هنا vous voyez. شفتو لو ميم بانسون نديرو به هذا هاوليك سي افيك لو ميم بانسون اللي درتو به لو فون دو تان فيا. regardez voilà les filles تبدو يبان لكم خير كتشوفوا. بون ندير العين الاخرى ونعاود نولي لكم. افو ما نديرها نروحو تانيك نديرو هذا بلو ميم بانسو اللي درتو به لو فون دو ديرو لا بودر هذيك باسكو لي بلون صافي نورمال. هذه البنات لا troisième. لا فوالا لي في غير شوي ويلا شتو خرجت لكم غير هنا شويه تحكموا لو بانسو اللي كنتو ديروا به هذاك لا كولور كلير وديروا له هكا جوست هكا باش ما تكونش فوالا. هذا سا مكياج سامبل لعراس. اكدوا لي العراس تقدروا ما نديروش هاد لو بلون البنات بصح بيسك العراس صافي جو بريفير ديرو لمسه صغيره برك باش يبان شويه لا مكياج هذاك باسكو انا ما حاش ندير لي فوسيل. ام عندي هنايا فوالا ام عندي هنا لي فوسيل هادو كاين هادو رقاق بزاف
وعندي هادوما جوغ من على الداخل هادو كبار جايين خشان شويه مي ما غاديش نديرهم باسكو راني في الدار. نتوما تزيدوا المكياج تزيدوا له لي فوسيل والله يخرج غاف شباب بزاف شباب كل وحده على حسب لو فيزاج تاعها ويخرج على وحده بغونات باسكو انا بغونات ويخرج على وحده بغونات ويخرج على وحده بلوندا اوسي سي وحده لابو ديالها كانت بلون دير هاد لا كولور تخرج عليها باسكو لو غوز جو هاد لا كولور توالم كامل البنات صافي سوا وحده بغونات سوا وحده تكون اون بلون هكذايا داكوغ لي فين نكمل العين هذه نديرها لو بلون ونولي لكم. والبنات انا درنا لي زيو بنزرج فيهم دوكايا اون باس لهاد لو لونتي سان فوالا انا البنات هاك واش نديرو هنايا اللي تحب دير هنايا جوست دوك تشوفوا لا فينيسيون لو فوالا اللي فيه هاو كيفاش نديرو شوف نظن نعجبكم المكياج جيسبر هاوياك البنات دوكا انا كي نديرو خليه ينشف شويه بد ما ينشف شويه ندير نحكم على حسب لا تخاس هاديه كتشوفوا فيها ندير لاينر ديالي لاينر ما نقدرش نديرو توا دونك نديرو ونولي لكم. فوالا البنات لاينر درتها بخاص كبدا يبان شويه المكياج دوكا هذاك لونتيسيانا ونشف نروح نشمخ وراهي راح نشمخ هذيك لابونج لا فوالا راح نشمخها ونجي لعندكم باش نكمل لكم لو مكياج هذايا. والبنات نكملوا هاكو تشوفوا باش راني ماكي المرايه قدامي كبيره جوتيليز هاديه باش نمشي شويه فوالا لي في فوالا
بون نكمل نديرو ونرجع ليكم. بون البنات هاو كيفاش درت هدايا. فوالا درت هنايا شويه هنايا فين في تانيك جوست نمشيه بلو بانسو هذا ونرجع ليكم. فوالا لي في نمشي فيه. ان شاء الله يكون عجبكم، ان شاء الله ما نكونش طولت عليكم البنات. نديرو جوست لو غيسيل. انا الماكي بزاف بيدي تعجبني هذه في المكياج. لا فوالا لي بنات. انا نحب بزاف نمشي للمكان نخليها هكاك مريح. فوالا نديرو شويه من هذا سان بغي اون لي في